أقسم بالله العلي العظيم أن أؤدي مهماتي ومسؤولياتي القانونية بتفان وإخلاص، وأن أحافظ على استقلال العراق وسيادته، وأرعى مصالح شعبه، وأسهر على سلامة أرضه وسمائه ومياهه، والله على ما أقول شهيد. آسف سيد الرئيس، لازم تقرأ هالرسالة. اختصرت اللي اقدره واعتذر لك على الإطالة. انا امثل كل مواطن عنده غيرة وبيه حمية، انا امثل كل عراقي عانى ضيم الطائفية. انشغالك في امرنا صارت اكثر من مواجع، لكن احنا ما شكينا، بنعمة الله كل شي طانا. اسمع سيد الرئيس، جملة تعجز الانتظار، وانا اكتب بالرسالة اسمع اصوات انفجار. انا عذرك ما سمعتها، عايش انت بنص ستار من الحواجز حتى تحمي نفسك انت من الدمار. انا اكره هالحواجز، بسببها احس بعيد، لانها تمنع ان تسمع دمعة سالت لم شهيد. كل ما لها قبر بنها تحط له جثة عنها ضاع، انت بضحكة وعدتها كل ما تعقد اجتماع. يا رئيس، من انتخبتك قلنا نبشر مرة خير، كل املنا بالامان وننطي خبزة للفقير. شو صفينا كنا فقرة وانت عايش بالقصور، لا تفكر ارد احسدك، انا قانع بالامور. حقك انت ما شفتني، اني يم حجمك صغير، انت بيتك كله يلمع وانا قاعد على الحصير. يا رئيس الدولة، سافر حل الامور الخارجية، وانا ويا جار عارك لو اكتله على الهوية. انت الاف الجنود تحمي بيتك وانا حامي، حتى ما يقدر يبوقه انطي جيبي للحرامي. خلنا فطنا كله اخذه وخل اعيش بنص امان، انا وعدك انتخبكم، اخذ صبعي للضمان، او اقول لك اخذ صوتي وحتى عمره ما اريد. حلم اشوف اطفالي تضحك لو يمرها مرة عيد. يا رئيس، الشكوى لله، لكن اكتب وانت تقرا، كم مريض اللي يموت لان علاجه يلقى برا. من يموت يريد حفرة، يا رئيس انطونا حفرة بيها ندفن تبقى للمقابر عندنا سفرة. احنا بكل شي عندنا فقرة، منطقتنا كلها موت، حتى عزرائيل يخجل لأمه بنها من يفوت. دمعة عندنا بيها صوت قد السعادة بضحكتك، ما هو قصدي بيك اقارن، انا اسف لو جرحتك. نص ولدنا ضحوا لاجلك، ضحي مرة وحزن قيس، ما تكفى الرسالة، اسف سيد الرئيس. أشكر لكم ثقتكم الكريمة التي أوليتمونيها، وإن شاء الله سأكون دائما أحافظ على هذا القسم وعلى الدستور بجميع مواده. وما أستطيع القول هنا أن هناك مهمات كبيرة، مهمات أمنية وسياسية واقتصادية، وأرجو من هيئة الرئاسة على منهج رئاسة الدولة في طريقة التعامل مع جميع القضايا المصيرية والآنية. شكرا لكم، وأنا ممتن لجميعكم.